Coucou حبيباتي، عندي مده ما حطيت لكم recette، واليوم جيتكم بهذه la recette تاع المسكوتشو بالشوكولا والجوز. بزاف سهلة وتقدروا كامل ديروها. نحتاجو فيها 4 بيضات، كاس غير ربع سكر، قرصة تاع الملح، ونخلطو كلش بال batteur حتى يبيض معنا الخليط. بعدها نزيدو كاس غير ربع تاع الزيت وكاس غير ربع تاع الحليب وكمية تاع la vanille. نكملو نخلطو بال batteur كما راكم تشوفوا. بعدها نضيفو كاس تاع الفارينه وكاس غير ربع تاع فارينه واحد اخر، وربع هذاك اللي يبقى زيدوه كاكاو. وعندنا 2 اكياس تاع خميره الحلوى. نكملو نخلطو شوية بال batteur، ومن بعد نضيفو كاس غير ربع تاع الجوز مرحي. في ال moule تاعي درت شوية تاع الزبدة والفارينه، بعدها حطيت الخليط في ال moule وندخلوها تطيب على 190 درجة في فرن مسخن من قبل. هنا بعد ما طابت البنات ذوبت شوية تاع الشوكولا مع الحليب وزينت بها من الفوق. زدتها شوية تاع الجوز مرحي. وهذه كانت وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله تجربوها، جات بزاف بنينه وخفيفة. وخلوا لي رايكم، انا راح نخلي لكم المقادير لتحت في ال description box. وهذا مكان، bye bye.